لومي مانشستر يونايتد ناب ميدا أرسنال متيا أبي قبل أوتا ثلاثة بخلت مانشستر نا أرسنال في إراتالا اللي ماريا جيروم متيوم سنبتنا أتميتهم نوانجا سمو نخيد نغرناون سونا تميتهم بقات نايقدم مانشستر في لومي نيرا أرسنال كأت نايقدم يا نيرا نايقدم أرسنال كأت قبل نيرا بقات صوتات عبدل ولكن أيدوت مالك لهم هاهم صوت عبيدنا كن روكيت زخونا فلايتن كنت أقول زأتوا روكيت زخونا قول جروم سعرهمنا مالتي زخونا سعرتنا أميننا لنا سعرتنا تقبلنا لنا دقفت مانشستر انقع حقوسكم بقى كعشي أقري نفسنا يهودينا أنا بقى وين يكون صوتها بعجي كله خبر ولني بقى أتقرأ لازم يسكورت سبال قوي كله نمبر